السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته tout le monde. اليوم عادل جاب لكم reportage exclusif، راح ندخلوا في la vie privée تاع l'un des plus grands joueurs du monde. C'est un Portugais, un ancien joueur تاع مانشستر يونايتد و déjà une légende في ال domaine تاع la mode تاع ال foot وال musculation bien sûr، كريستيانو رونالدو. كش ما تقول لنا خويا؟ ليك الباك، ليك الباك يا خو. الله يبارك. رفع شمه مع صباح ربي. وراه هدايا. ليو ليو، اروح هنا، اروح هنا، قلت لك اروح. هاي صح ليو، صح ليو، ياخذ الراي. هاي ليو وراه الاخر. داني داني هرب. نعم لا داني ولا هنا داني هرب. لا راه لقى لي فمك انت تاني. راح قال لي راح على روحه. او même الكلاب ولاو نكارين الخير في الجزائر. هذاك واش خص كان سميتو ستيفن جيرار وما ريح في دار، راح نسمي فيها الفاس انا داني. صار على بالي. اسكتي. ما نغنيش. اليوم programme chargé، على بالك شحال الساعة؟ 8 نقولوا لحقوا الالجي جويت 9:30 10 هكذاك. لازم ناكسيليري لها شوية. على بالك انت مريض، تاكسيليري في les virages تاع بويرة فيراري. عندك الحق يا خو، ما كاش لامان في وقتنا هذا، نمشوا بالعقل au moins نمدوا l'exemple les jeunes تاع اليوم. وعلى لا لا الشباب تاع اليوم يحب يطير. حتى يجيبها في صحته مشي نضارب، كما يقول لك اللي تغيضو يماه ويغيضو باباه اللي يمشي بالعقل. زيد لها، زيد لها شوية. الحمد لله لحقنا بخير الجي. نروحو نسينيو شوية les autographes الغاشية ومن بعد ان شاء الله. يا خو سيني لي كاع ولاد حومه هنايا هنا. يا خويا كريستيانو اصبر جيت قبلك يا خو، برحمة ربي انت عندك الصوارد هاك انت ولدي ربيه يديه يا خويا. J'arrive pas à y croire, on dirait يحيى شريف. Sérieux, je te شوف كيفاش المدام ما تسيني لها يا الحلاف. خويا ربي يسترك وربي يحفظك من العين وبالتوفيق. السلام عليكم. السلام عليكم خويا رونالدو. يعطيكم الصحة. هادي نحبها. غادي نسكر ونجي نخسر. شحال السوايع عندي؟ هادي درك نروحوا للدار نفيزيتيو شوية الحالة، نشوفوا الفيلا، من بعد عندنا نروحوا l'hôpital نشوفوا دراري صغار. راك تعرف الواحد يدير الخير شوية. شوف لا اجازه موح. شوف ايوه وش هذا خويا؟ نسويسيدي فوق طابور شريك. ايا واش مامي واش درنا؟ هو ما تجيش هي تتكبر. لازم نعيط لعادل نقول له شريك. لو كاميرا لو كاميرا يا ريبوندي سيرمون يكون راقد الفنيان. لو كاميرا او وشوف المساغر. لو كاميرا او لو كاميرا. وي واش يا الفنيان هذا وين؟ كريستيانو معك. صح اخو. Ça va عادل. لاباس والله الحمد لله. اسمع يا اخو واش راك مراطي؟ على بالك دوك شوية كنت في الجي في la Grande Poste، تشوف واحد المسراره اللي جازت يا اخو وتكذب حياتك اقسم بالله. خلينا نرقدوا الله يهديك يا اخو. اصبر ما تكوبيش. واش به يبكي؟ واش به يبكي؟ تبكي اكثر من les supporters تاع مدريد نتايا. اي عندي اي خلاص. اوب اسمح لي. يسكت دوكا زليخة. هاني جيت. هذا يسكت بالعقل برك حكمو من نطلع له هذه من دهالو. تحب البرصا؟ نغنوا على البرصا. بارصا. اسكت. ايه قريب نسيتني دوك يبدا مهند. السلام عليكم. مرحبا بك في المستشفى. هاو الصغير هذا يقولوا له عبد اللطيف. السلام عليكم. صحة وليدو واش راك؟ Ça va؟ Ça fait plaisir pour une fois ما كاش غير les parents اللي جاو يزورو. صح عمي. السلام عليكم. السلام والرحمة. Pourtant c'est la réalité. De temps en temps نروح نزورهم ما نلقى غير والديهم عندهم. Pourtant الزيارة ما راهيش بالدراهم. لا وعلاش ما نعفسوش على قلبنا une fois par semaine يا سيدي، une fois ولا deux fois par mois، ونروحو نديرو un petit geste. وبلا شك هاد le geste راح يكون mémorable ليهم كي الدراري كي والديهم. حطوا روحكم في بلاصتهم. Est-ce que كي تكون في السبيطار قاعد وحدك pendant des mois كي يجي واحد يزورك ما تفرحش؟ En plus ما كاش حاجة شابه في الدنيا كيما كي تمد تبسيمه لطفل الملائكة. لازم نبينوا لهم بلي رانا معاهم، لازم نبينوا لهم بلي ما عندهم حتى حاجة مختلفة علينا. كل واحد منا في قلبه حكاية، كل واحد منا في قلبه حكاية. ما تنساوش بلي هاد la vidéo plaisir، وماذا بيا لو كان تبارطاجيو هاد ال plaisir مع صحابكم ولا احبابكم كيما حبيتو. كان معاكم عادل ايني سويزي. سلام سلام. حكينا على الجنة، حكينا على النار، ولا الطير اللي عمره ما طار، فهمنا معنى الدنيا. حاجيتك ما جيتك ودينا بعيد مدى الدنيا. حاجيتك ما جيتك، كل واحد منا في قلبه حكاية.